السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. شاهدوا مواطن فلسطيني يرد على كل من يقول أين الجزائر مما يحدث في فلسطين. تابعوا معنا هذا الفيديو. لكل شخص عم بيقول أهل الجزائر ما عم بتفاعلوا بقضية فلسطين، بحب أقول لك يا حبيبي من كبير لصغير أهل الجزائر عم بتفاعل بقضية فلسطين، وعم بدعي لأهل غزة، وعم بنزل على الأرض عم بتفاعل بقضية فلسطين. كل الحب والاحترام والتقدير والأدب لشعب الجزائر بالرفعة في الراس على هيك رجولية. كل الحب والاحترام لشعب الجزائر، بلد 1.5 مليون شهيد.